تصوير هذاك واش قعد خويا؟ وين هذه خدمة؟ وين هي؟ هو ها كاينه منين كاين هذيك؟ هو هاي la finition تاع العلمه وشنو هي؟ والله يا اخي كربيك هو مش فردي ها الله. هذا حطه من الصب هي وانت هذيك فرخها direct كاينه 600 حبه يقيلها ولا هي هذيك هي الاخرى الخوطه الاخرى الصالوفه تاع حمودي الخوطه الاخرى كاينه ثم وخلاص. هذيك فرقتوها البيجامه تاع 25 هذيك 30000. ايه ها خلي حتى انت خلاص هذيك صابره. بيجامه تاع 35 خلاص. بيجامه تاع 35 خلاص. صالوبات دوك يفرغوا اختي كاين les modèles دوك يفرغ ام راح يفرغوا اختي. هاي كاينه quantité منها. هذه دوك يفرغوا ما 30000 30 اختي برك 30000 دوك يفرغوا منها les motifs بزاف الله يبارك بسم الله ما شاء الله. كاينه من عام 6 سنين 5 هكذا. هات تمام بالباله صابر ثاني هاتها 30 برك اما 30 30 اما هذه 30 فرحك تكتب معي 30 والله. هات الباله صابر هات خالتي ثقة برك دوك نفتحوكم خالتي دوك نفتحوكم بسم الله يا ربي العزيز. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم. الله يبارك بسم الله ما شاء الله. عاودنا وفرناكم خاوتنا l'affaire هذه الزينة الشابة البهيونه تاع صيف خالتي. مسي مسي شوفي افتحوا الساشيات افتحوا خالتي عاونوني خالتي افتحوا الساشيات. روح لوحدك وليدي افتح من ثم الساشيات. اروح منا اياد اروح اروح منا باب عزيزي اروح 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 اروح. افتحي ما تخلي والو مدام افتحي ما تخلي والو. الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك. او 30000 30000 les motifs خالتي اللي فيها بسم الله ما شاء الله روعه. صالوبات تاع صيف اختي العزيزة كتان قماش تاعها الله يبارك هايلة كلش ما تخلي والو. اي حاجة تلقاها قدامك في الساشيه افتح مدام ديروا له طريق برك الله يحفظكم زيد يفرغ لكم بيت تلقاو les tailles خالتي طريقه برك. روح فرغ فرغ الصبري فرغ الله يبارك بسم الله ما شاء الله. روعه روعه الله يبارك. même لي الخطرة هذه الباره هذه جات كامل هكذا la couleur هذا خاوتنا. الله يبارك شوفوا بسم الله ما شاء الله les motifs اللي فيها. فرغ فرغ يا حمودي فرغ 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 فرغ. كاينه ال quantité الله يبارك كاينه. les commentaires partage خاوتنا les commentaires partage خلي الناس تكون تستفاد خلي الناس تكون تستفاد. 30000 30 شوفوا الله يبارك الالوان تاعها كاينه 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 وكاينه ال quantité الله يبارك كاينه وكاينه ال quantité الله يبارك الله يبارك. 30000 خالتي شوفي les motifs اللي فيها كي شابين. شوف شوفي شوفي les motifs اللي فيها الله يبارك. 30000 30 30 ادعيو لنا برك مدام ادعيو لنا برك. افتح افتح وليدي فتحت لهم مزيان. يا وليدي يا وليدي يا وليدي افتح هذيك خليها هذيك هذيك خليها حتى العشية اللي يجوا العشية ما يلقاوش هذوك. خاوتنا فرغناكم quantité الله يبارك وال quantité راه مازال كاينه خاوتي مقادرين يفرغوا فيها بالبالات الله يبارك. دوك شوية نطلعوا لكم بضاعة جديدة خاوتنا اواني راه كاينه سلعه تاع اواني خاوتنا. دوك شوية نفرغوا لكم السلعة كاينه quantité الله يبارك بسم الله ما شاء الله. دوك شوية نعاودوا نديروا لكم live واحد اخر اي فيها بزاف حوايج خاوتنا. فيها الطبسي تاع البربوشه فيها الطبسي تاع الشربه فيها التراميس فيها ال service تاع فيها ال service فيها حوايج بزاف. عندنا ثاني خاوتنا affaire cocotte الله يبارك inox. شنو ما كانش quantité كاينه 8 حبات فقط 8 حبات فقط. هذه مولاها كان يبيع فيها ب 1400. دوك نفهمكم واش فيها. فيها هكذا خاوتنا فيها كوكوطه ومعاها برمه كيما هكذا. فيها كوكوطه هكذا 8 اطارات وفيها les commentaires وراحوا. المهم خاوتي quantité السلعة كاينه دوك شوف نفرغوكم الله يبارك بسم الله ما شاء الله. خلي حتى كي نطرحوا نعدل لكم الحالة ونريق لكم الامورات وندير لكم live مسقم خاوتي. مرحبا بالجميع. ال live ما طلعناش خاوتنا و les commentaires ماهمش يطلعوا لي. les commentaires راهم ما كانش خاوتنا les commentaires راهم ما كانش للاسف الشديد. فيها 8 اطارات وفيها 6 اطارات. المهم دوك نفرغوها خاوتي ونعتكم كي دايرة بسم الله ما شاء الله. مرحبا بالجميع.